بالجزائر عندكم نوع رقصه؟ oui، عندنا كذا نوع. كذا نوع رقصه. خبرونا انه لذيذين. خبرينا كثير انت اشياء. عبالي تعلميني هيك شيء رقصه جزائرية، شو ال spécial فيها؟ كل منطقة عندها عاداتها وتقاليدها وطريقة رقص وطريقة موسيقى. okay. ففي منطقة يعني عندهم طريقة يرقصوا فيها. إيه؟ إذا حابب. يعني هي أي منطقة؟ الغرب الجزائري. الغرب؟ ايه. شو فيها شيء spécial؟ ما فيها شيء spécial، بس هي اجمالا بيعملوا بالاعراس بيرقصوا بالكتاف. بالكتاف. وعندهم كانه مثلا كانهم بالبارود يعني، بيرقصوا بالبارود يعني. باروده يعني. هات لنشوف كيف. يا شو؟ okay. هات لنشوف. حابين تشوفوا؟ تفضل. كيف بيعملوا؟ okay. هاي هي؟ وين البارودة؟ شو هيك ترتجل يعني؟ هيدي ممسحة مبينة، مش بارودة أو شيء. طالعة معك بس عم تصدفي. لا لا. هيك البارودة هيك. ايه voilà، ايه هيك. ايه مش هيك. برافو. ايه برافو برافو. مزبوطة؟ لا. مزبوطة؟ أنا شوي شوي. هيدي أنت ما لازم ترقصيها هونيك. طالع معك يعني طالع معك système شطف. يعني عرفتي كيف؟ تقريبا يعني هي تقريبا هيك. ايه حلوة بس حبيت. ايه حبيت؟ ايه okay كثير منيح الحمد لله.